بعد يجيك واحد يقولك اتركي ال social media، ليش تشتغلي، ليش تعملي، ليش؟ انت رح تركبني في سيارة زي هيك؟ رح تلبسني زي هيك؟ رح تركبني؟ والله مستحيل. اشتغلي لحالك. انا طبعا رزقتي جت على ال social media، فال social media هي اللي تخليني نجيب سيارات هيك. كل واحدة وبنته كيف عملها الدكتورة لحالك، شغلك ثم شغلك. جماعة غيرت الدار جديدة، الأخرى مستحيل قلت أظل فيها، هذه أحسن، ارتحت فيها أحسن. شوفوا لي الأجواء هون، طبعا الأخرى مش حلوة، هذه أحسن بكثير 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 بكثير. ونفسيتي هسه صارت حلوة من امبارح وأنا بفعل في المشاكل بسبب البيت. يعني أنا بدي أشوف المنظر، يعني أهم من هذا كله هو المنظر، بدنا نشوف المنظر. الله الله عليك، الله يا مارينا، الله.